اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه وسلم. يا مساء السعادة والسكر الزيادة على كل حبايبي واصحابي واخواتي، حبايب قلبي. يوم جديد وفيديو جديد وروتين جديد مع بعض. بس الاول يلا بينا كده نحط اللايك والشير وسبسكرايب للقناة لو اول مرة تشوفي قناتي، ويلا بينا نبدأ الفيديو على طول. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي، بدأت يومي كده ان احنا نشغل الغسالة بتاعتنا على الهدوم، علشان عما نخلص الروتين بتاعنا نقف كده ننشرهم عشان بياخدوا وقت على المنشر يعني على ما بينشفوا. وبعد كده هروح بقى ايه للأوضة بتاعتي اروقها بقى. الولاد خلاص بقى كده كل سنة وانتم طيبين استقروا كده في المدرسة، فهنبدأ بقى ايه ان احنا نعمل روتيناتنا الحلوة في قلب الغرف بتاعتنا. اول حاجة كده شلت الفرشة بتاعت السرير بتاعتي، الدفاية يعني هنفضها وهرجع افرشها تاني. هم نضاف، انا كنت شايلهم يعني انا بعتبر بشيلهم كل يومين مرة، ف كنت شايلاهم يعني هنفضها وارجعها تاني. والسراير بتاعتي اكمن الجو شاتي طبعا والدنيا طينة يعني وكده، فمفيش هوا مفيش تراب على السراير، فكل حاجة نظيفة. انا كنت ملمعاهم اليوم اللي قبله، فيا دوبك النهاردة بس كده هشيل الفرشة وانفضها وارجع كل حاجة زي ما هي. والكتب بقى والحاجات اللي موجودة معايا على السرير برضو هرجعها مكانها في قلب المكتب. وهمسك بقى البطاطين بتاعتي اروح حطاها على السرير كده، بحيث ان هي تدفي للولاد المكان. حطيت البطانية زي ما انتوا شايفين كده، انا بتنيها لان البطانية كبيرة عندي مش بطانية اطفال، فبتبقى كبيرة قوي قوي على السرير، فبتنيها زي ما انتوا شايفينها كده. وما يجوا الولاد يناموا بروح فردها لهم يعني بفردها عليهم. والحاف بتاعي برضو نفس النظام، وبحط العروسة بقى بتاعت الولاد كده على المخدة بتاعت السرير. وبعد كده هروح بقى ايه انفض البطانية واللحاف بتوع السرير التاني. وزي ما عملنا السرير الاولاني هنعمل السرير التاني، هنشيل كل الحاجات اللي موجودة عليه، وهنشيل الدفاية بتاعتنا برضو وهنديله تنفيضة كده، وهنرجع كل حاجة زي ما هي. لقيت الولاد منزلين العرايس بقى واللعب اللي فوق دي من مكانها، فهطلع كده. كنت مفكرة ان انا هطولها وانا قاعدة على السرير، فطلعت كده رصتهم ورجعتهم مكانهم عشان ما يكركبوش معايا السرير من تحت. همسك بقى الدفاية كده انفضها وانفض السرير وانفض الفرشة كده، وبعد كده هروح مرجعها تاني مكانها. في ناس كتير بيقولوا مش جايبة الدفايات شبه بعض ليه يا نهى؟ والله يا جماعة هي بتبقى ظروف. يعني انا في الاول ما كنتش جايبة يعني انا داخله في جهازي ما كانش فيه على ايامنا دفايات، كان في المفارش القطيفه والمفارش الستان وكده. فبدات بقى ان انا اجيبهم واحده واحده، وامي جابت لي واحده وحماتي ادتني واحده، فكل ما حد يجيب حاجه كان بيجيبها لون مختلف وشكل مختلف وخامه كمان مختلفه. فمش هقعد بقى ايه ادور على الشكل، فبحاول على قد ما بقدر لما باجي افرش مثلا ان انا اجيب افرش يعني الالوانات مقاربه لبعض. المهم ان احنا هننفض السرير، اهم حاجه نظافه السرير واهم حاجه نظافه الحاجه، مش مهم بقى الشكل. المخده دي بتاعه الاوضه بتاعه ابني هروح ارجعها مكانها. وخلصنا السراير كده وخلصنا بقى ايه الحاجات اللي موجوده معانا في الاوضه، ما عادش فاضل غير المكتب بقى والحاجات اللي موجوده على الارض. همسك بقى ايه الاقلام والحاجات اللي موجوده معايا دي، هبدأ بقى ايه لقيت في قلب البونبونيرة دي انا سايباها لهم كده، حطها لهم على المكتب يحطوا فيها الاقلام الزيادة الالوان الزيادة الحاجات يعني اللي مش بياخدوها معاهم المدرسة. لقيت فيها حد يعني باري اقلام وكده، فهشيلها بقى ايه انفضها لهم واغسلها يعني امسحها من جوه. وبعد كده ارجع تاني احطها لهم ويحطوا فيها الاقلام عادي خالص. اهم حاجة نظافة الحاجة علشان خاطر تحسي ان كل حاجة حلوة قدامك. المهم ان احنا هنرجع بقى الاقلام والاساتيك والمساطر والحاجات بقى ايه اللي هما مش بياخدوها معاهم المدرسة، هنحطها في البونبريلا اللي انتوا شايفينها دي، عاملها زي مقلمة كده. وكمان هشيل بقى الكتب بقى اللي موجودة على المكتب كده، اللي بيدخل المكتب هدخله يعني في الادراج. اما الاجنتات بقى والكتب التانية ديت بتبقى كبيرة شوية على المكتب، فانا بسيبها على الرف بتاع المكتب كده. يعني هنشهيص المكتب بمعنى اصح ونروقه ونخليه شكله حلو الى حد ما. المفرش ده بقى كان بتاع حاجة في البلكونة كده، فهدخله البلكونة زي ما انتوا شفتوا كده. وبعد كده بقى هجيب الفوطة بتاعتي وابدأ المع المكتب، هو اللي عليه بري اقلام واساتيك بقى وحاجات كده، هبدأ بقى ان انا المعه. وكمان قلت بالمرة هروح المع بقى السراير اديها تلميعة كده على الماشي. انا كنت عاملة نفس الروتين ده امبارح،
فقلت يلا بقى وانا واقفه بالمره كده عشان تفضل الاوضه ريحتها حلوه ونظيفه، فهدي لكل حاجه موجوده عندي بقى تلميعه صغيره كده. لمعت دولت وهروح المع الدولاب، وبعد كده بقى ايه، ما بخلص الشقه كلها خالص بجيب المكنسه واكنس الشقه كلها بالمكنسه، وامسك بقى ايه الحتت اللي هي فاضيه بشوية معطر او شوية ديتول، واروح مسحة مديها مسحة خفيفة. اما بقى الروتين العميق فلازم بنشيل السجاد وننفض الشباك ونعمل حاجات كده كتيرة مكلكعة كده. المهم بقى ان انا خلصت الأوضة دي، وكان الحمد لله الريسبشن عندي نضيف، لان هما بيجوا من المدرسة بيروحوا على الدروس بتاعتهم، وبيجوا من الدروس بتخشوا على الأوضة، بيبقى الجو ساقع، بيبقى حوالي الساعة 5 كده، فالجو بيبقى ساقع، فبيقعدوا على السرير بقى ويكتبوا واجباتهم او على المكتب. فالمهم يعني ان هم ما بيقعدوش بره في الصالة خالص. فالحمد لله كانت نظيفة، يا دوبك بس مشيت عليها بالمكنسة كده الأرضية، شلت الحفاظات وكنست بالمكنسة كده. وكمان الأوضة بتاعت ابني نظيفة، ويا دوبك بس أنا دخلت أوضتي روقتها ترويقة محترمة كده، وبعد كده طلعت. يعني كده الحمد لله الشقة نظيفة كلها الحمد لله، ما فيهاش أي حاجة، مفضلش غير المطبخ عندي. احنا كنا عاملين مع بعض الفيديو اللي فات بسلة وبلحمة ورز معمر، فأصبح عندي شوية بسلة صغننين كده، وعندي حبة رز صغننين، فمش هيكملوا الموضوع. فروحت بقى مفضيه البسله بتاعتي في حله صغننه، وشايله الرز برضو على جنب، وقلت بقى ايه اقف اروق المطبخ بتاعي، وافكر وانا بروق المطبخ كده هطبخ ايه النهارده، او اكمل على الاكل اللي موجود عندي النهارده ايه. ففي الاخر خالص اقتنعت ولقيت مفيش اسهل من ان انا اعمل صينيه مكرونه بالبشاميل، اسهل حاجه. رحت بقى رشيت البوتاجاز زي ما انتوا شايفينه كده، ورحت بقى ايه اطلع اللحمه اللي موجوده عندي في قلب الفريزر عشان اعصجها علشان اعمل اللحمه المفرومه. حطيتها في الميكروويف حوالي 5 دقايق كده تفك التلج، وبعد كده هتفك معايا على النار زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض. المهم بقى ان انا روقت الرخامه بتاعتي، شلت الجبن بتاعتي مكان الفطار مكان الولاد، والسندوتشات بقى واللانش بوكس حطيتها كلها في قلب التلاجة، وشلت العيش بتاعي برضو اللي انا بحط لهم يعني في السندوتشات حطيته برضو في قلب التلاجة، والباقي حسبته على الرخامه. وغسلت الرخامة بتاعتي كويس جدا، لقيت البوتاجاز زي ما انتوا شايفينه كده كان متسخ شوية، فروحت رش عليه الباور. وزي ما قلت لكم روحت بقى وانا كنت واقفة كده بغسل البوتاجاز، جت فكرة المكرونة البشاميل، فرحت طلعت اللحمة بتاعتي على مكان البوتاجاز بتاعي كان الباور بتاعي اشتغل عليه، ورحت ماسكاه بقى غسلة غسلة محترمة. وبعد كده بشيل بقى ايه الصابون والاتساخات اللي عليه بمنديل المطبخ، وبعد كده بمسكه بفوطة بقى لمعه. وبعد كده طبعا الباور بيخليه مجير شوية، فبروح بقى عاملة ايه جايبة الملمع الازاز بتاعي ومنديل، واروح ملمعاه، او لو عندي منديل مبلل بروح ملمعاه بالمنديل المبلل، بيدي لل اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الاستانلس تلميعة حلوة جدا. بعد كده بقى فضيت الرخامات اللي موجودة عندي كلها وادت لها برضو تلميعة محترمة كده، ومفضلش بقى غير المواعين المصفية على الحوض، هصفيها وارجع كل حاجة مكانها. وبعد كده هجيب بقى المواعين اللي موجودة عندي دي وعايزة تتغسل غسلة محترمة كده عشان يبقى فاضل مفضلش حاجة يعني عندي غير ان انا اشوف بقى مطبخي، يعني هطبخ بقى النهارده اكمل على الاكل. فهدي بقى للمواعين بتاعتي شطفه كده واروح حطاها بره. وبعد كده هبتدي ان انا اغسل فيها كلها كوبايات، مفيش حاجه مكان فطار خالص، لان هما طبعا نزلوا بقى المدرسه مفيش حاجه كركبه كتير فطار ولا اي حاجه. وكنت بفضي الجيركن بتاع البريل او اسمه جيركن بتاع البريل، احنا ما نعرفش حاجه اسمه كده يعني. العلبه بتاعه البريل دي كان موجود فيها حبه صغيرين، فحطيتهم في العلبه دي، وحطيت حبه في العلبه بتاعه الجبن علشان اخد المكان الجيركن بتاع البريل يعني، واخده املاه غيره. دولت انا بجيب البريل سايب يا جماعه سعر البريل الاوكسي او البريل اللي هو المعلب بقى او فيري اي نوع ايا كان غليوا قوي قوي، فاضطرينا ان احنا نجيب من اللي هو السايل الكيلو ب5 جنيه، فبيقضيني يعني ممكن املى 2 جيركنين، 2 من دولت يقضيني الجيركن بيقضيني مثلا اسبوع. غير طبعا غسالة الاطباق.
لو مفيش غسالة الاطباق فالجركنين دولت بيقضوني اسبوع طبعا مع غسيل الحمامات، مع المواعين المستمر، غسيل الرخامات. طبعا ما نقدرش نستغنى عن البريل في قلب البيت، مع ان الواحد يعني ايه بيخففه شوية بمية ويحط له شوية خل علشان ان هو يوفر معايا، وكمان يخلي معايا المواعين بتلمع وتكون نظيفة. فالمهم ان احنا بقينا بنجيب حتى البريلا هنجيبه سايل. المهم يعني ان احنا هنقف نغسل المواعين بتاعتنا كده ونديها دعكة محترمة، والحلة مكان البسلة هنغسلها، اما الصينية مكان الرز معمر فسبتها زي ما هي لحد ما نشوف مين من الولاد هيتغدى من الرز والبسلة ومين فيهم اللي هياكل مكرونة بشاميل. مع اني واثقه ومتاكده ان هما مش هياكلوا الرز والبسله وهياكلوا المكرونه بالبشاميل، بس مش مهم، اتغدى انا وجوزي بالرز والبسله، وهنعمل لهم هما بقى صينيه مكرونه بالبشاميل كده سريعه يتغدوا بيها. ولادي عند المكرونه بالذات اي نوع مكرونه تعمليه ما بيقولوش عليها لا. هما كائنات مكرونيه شويه زي امهم. يعني انا وولادي بنحب المكرونه شويه، انما جوزي لا، ما بيحبش المكرونه خالص. جوزي عايز رز، عايز اكل بعيش، الحاجات الحرشه دي. انما انا والولاد بنحب المكرونه شويه، فهيسيبوا طبعا الرز والبسله وهياكلوا المكرونه بالبشاميل. الف هنا طبعا للي ياكل من المكرونه او اللي ياكل الرز والبسله. المهم بقى العلب ديت يا جماعه زي ما قلت لكم انا مش برميها، انا بديها شطفه كده مكانها جبن بتبقى نظيفه، يعني بعيد تدويرها تاني في ايه يا نهى. ممكن اتبل زي ما شفتوا معايا قبل كده، اتبل بانيه احطها فيها، اعمل لحمه احطها فيها، اعمل فراخ احطها فيها. المهم ان انا بستخدمها تاني، والاستخدام بعد الاستخدام التاني بقى بروح رميها على طول. بتوفر معايا اكياس وبترتب لي وتنظم لي الفريزر جدا. المهم خلصنا بقى المواعين بتاعتنا وغسلنا الحوض، وكمان نشفناه تنشيفه كده على الماشي لحد ما نخلص اليوم خالص. وفي اخر اليوم بنشفه تنشيفه محترمه، وبغسل الفوطه دي ببريل وشويه كلوريكس الوان او شويه كرول، وبعد كده بنشرها لحد تاني يوم علشان تاني يوم اقدر اشتغل بيها وهي ريحتها كويسه ونظيفه. على البوتاجاز بقى حله على النار كده، وحطينا حله فيها ميه وعشان تغلي عشان نسلق المكرونه، والحله التانية فيها معلقه سمنه او معلقتين سمنه كبار كده على حسب كميه المكرونه اللي انت هتعمليها او كمية البشاميل اللي انت هتعمليه. فتنزلي بالسمنة على قد السمنة هتنزلي بالدقيق. انا حطيت حوالي 4-5 معالق من الدقيق، وحطيت حوالي معلقتين 2 كبار من السمنة. طبعا الدنيا ساقعة جدا، فالسمنة زي ما انتوا شايفين كده مجرمزة، فانا قدرتها بعناية كده. المهم بقى ان احنا هننزل بالدقيق على السمنة ونقلبه لحد ما ريحة بس الدقيق تطلع. مش احمره خالص، انا مش بحبه متحمر خالص، انا يا دوبك بس بخلي ريحة الدقيق تطلع، يا دوبك بشوحه بس كده. وبعد كده بنزل عليه باللبن. اللبن طبعا بتاعي كان ساقع من قلب التلاجة، فبنزل عليه واحدة واحدة لحد ما اللبن والدقيق بتاعي يدوبوا مع بعض كده. وبعد كده اقدر بقى ان انا انزل اللبن بتاعي كله مرة واحدة، وبسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. اللبن بتاعي نازل بوشه، يعني كان عليه كمية قشطة مرضتش اشيلها عشان تكون الكريمة بتاعتي او البشاميل بتاعي كريمي كده، قوامه كريمي، مش عايزاه يكون ناشف، عايزه قوامه يبقى كريمي كده. طبعا يعني القشطه ديت اهي زي ما انتم شايفين لسه ما دابتش. القشطه ديت طبعا بتغنيك عن الكريمه اللباني، وبقى ايه الحاجات اللي هم المفتكسه بتاعت اليومين دولت اللي بيعملوها. فلو عندك قشطه حط قشطه، مش لازم يعني تروح تشتري لها كريمه لباني مخصوص. المهم بقى عندي قطعتين من الجبنه المثلثات كده، وكان قرب القوام بتاعي يتقل شويه، رحت حاطه المكعبين الجبنه المثلثات. عندك كوبايات حط كوبايات، عندك شيدر حطي شيدر. طعم الجبنه في البشاميل بيخلي المكرونه البشاميل ليها طعم وليها نكهه وليها حاجه كده بصراحة بتبقى جميلة جدا. انا بحب احط على البشاميل الجبنة زي ما انتوا شايفين كده، وكمان هحط على المكرونة بتاعتي مشكل جبن. عندي شوية جبن صغننين كده مبشورين، كانوا بقيت بيتزا عاملاها، فهحطهم في النص على المكرونة. هنشوف كل حاجة مع بعض دلوقتي. المهم ان البشاميل بتاعي قرب يتقل خلاص، هشيله بقى من على النار. مش عايزة قوامه تقيل ونفس الوقت مش عايزة قوامه يكون خفيف، انا عايزة القوام بتاعي يكون متوسط كده عشان يخلي المكرونة معايا جوسي. طبعا هنزل
هنزل بقى بفلفل اسود، وهنزل كمان بحبة ملح صغيرين هملحه يعني، ورشة جوز الطيب كده على الماشي عشان يدي البشاميل بتاعي نكهة وريحة ولون. وهديله تقليبه وهشيله من على النار. على ما بقى البشاميل بتاعي يهدى شويه والمكرونه تكون انسلقت، هكون انا عصقت اللحمه بتاعتي. هتعصقي اللحمه بتاعتك ازاي يا نهى؟ علشان المقطع ده مش عارفه التليفون ما صورهوش خالص، هقول لكم بنعصق اللحمه ازاي. طبعا انا عندي كيلو من اللحمه، هفرم عليه كيلو من البصل. جبت كيلو من البصل كده ورحت ماسكاه مقشراه، ورحت ايه، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، رحت مقشراه ورحت حاطه معلقه زيت كبيره كده، ورحت مشوحه البصل، ورحت بعد كده حطيت اللحمه بتاعتي. وطبعا بتضيفي البهارات اللي انتي بتحبيها. البهارات زي ايه يا نهى؟ انا بحط ملح وفلفل وبابريكا، واحط جوز الطيب، واحط هيل او الحبهان او ورق لورا، وسبع بهارات. طبعا البهارات اللي انتي بتحبيها انزلي بيها. المهم بقى ان المكرونه بتاعتي كانت اتسلقت، وكمان البشاميل بتاعي كان تقل وبرد شويه الى حد ما، وكمان اللحمه بتاعتي كانت استوت. كنت سلقت المكرونه وسبتها على ما اللحمه بتاعتي كانت كملت سوا. ما ينفعش ان انا احط اللحمه مش مستويه، لازم اللحمه بتاعتي تكون مستويه. المهم بقى زي ما انتوا شايفين كده، جبت الصينيه حطيت فيها حبه زيت، وحطيت فيها شويه من البشاميل، وبعد كده زي ما انتوا شايفين حطيت كميه من البشاميل على المكرونه علشان تبقى كلها غرقانه بشاميل، وحطيت عليها رشه من الملح ورشه من الفلفل الاسود. حسيت ان البشاميل بتاعي عادي بسنه، وطبعا المكرونه ما بتبقاش متملحه قوي. طبعا انا بحط في ميه السلق ملح وفلفل، فبرضو ببقى حاسه ايه ان هي عايزه سنه ملح وفلفل. طبعا ده كل واحد على حسب ذوقه، الملح ده على حسب الذوق. المهم هنفرد طبقه كويسه كده من المكرونه تحت كده، وهنحط طبقه محترمه من اللحمه المفرومه، علشان خاطر انا مش هعمل حاجه جنب المكرونه البشاميل، انا بعملها لوحدها يا دوبك. بحط جنبها مثلا، بعمل جنبها بقى لي طاسه بطاطس، عندي سمبوسك هطلع سمبوسك واحشيها جبن واعملها جنبها. انما اعمل بانيه زي الاول، او بفتيك، او اسلق جنبها لحمه، او اعمل جنبها فراخ زي الاول، طبعا انتوا عارفين الظروف. وطبعا انا عندي بقيه اكل، فمش عايزه الموضوع يكتر معايا وابقى اكل على اكل كل يوم كده، ابقى ناعيه همي ان انا اكمل ايه ورا ايه. فقلت لا، انا هعمل صينيه مكرونه بشاميل كده تكفيني النهارده للولاد. واحنا يعني وعايزه اقول لكم ان بقيه المكرونه ديت اتفضل منها برضو حد من الولاد اكل منها تاني يوم، واحنا عملنا حاجه تانية خالص اللي هو انا النهارده يعني. عملت ايه طيب يا نهى؟ هقول لك جبت علبتين تونه، ورحت يعني مكمله بيهم، وبطاطس برضو محمره وخلاص، يعني بتقضى الحمد لله. المهم بقى ان احنا فردنا اللحمه بتاعتنا في اللهم صل وسلم على سيدنا محمد على المكرونه، وكمان حطينا رشه من الجبن كده، مشكل الجبن بقى اللي عندك كده، لو ناشفه منك شويه في قلب التلاجة كده طلعيها واضربيها في الكبه بتاعتك، هتلين معاكي بكل سهوله. وفوقيها الطبقه التانية كده، وبقى البشاميل من فوق كده حاجه في منتهى الجمال والروعه. اما حاجه مكرونه البشاميل تكون غرقانه بالصوص بتاع البشاميل، هتطلع معاكي في منتهى الجمال والروعه. اسوي بقى الوش بتاعي كده، واغرق الصينيه بتاعتي بالبشاميل، وبعد كده هحط بقى ايه، الرشه من الجبن المبشوره زي ما بقول لكم اهوت. انا بعينها مبشوره زي ما هي، بجيبها واروح بشرها في الكبه، بتطلع معايا زي ما انتم شايفين كده. وهنشوف شكلها بعد ما تدخل الفرن وتطلع هيكون عامله ازاي. مجرد ما تحطي اللايك وتعملي شير للفيديو، كانت طلعت صينيه المكرونه البشاميل بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله، تحفه. وكمان حشيت السمبوسك بتاعتي والبطاطس قليتها. وده كان غدانا النهارده. يا رب الفيديو النهارده يكون ينال اعجاب حضراتكم، وتكونوا مشكورين جدا لو عملتولي لايك وشير وسبسكرايب للقناه لو اول مره تشوفيني، وتفعلي زر الجرس يوصلك اشعار بكل فيديو جديد احنا بننزله مع بعض. واشوفكم في فيديو جديد وروتين جديد ويوم جديد مع بعض، ومع السلامه.